شباب مثل ما بتعرفوا أنا فلست، وهلأ رايح على الشغل وراح ألكن شو بشتغل. اشتريت بسكليت من شان أروح فيه على الشغل، وهي البنت صاحبة الشغل اللي راح تاخذني وراح شوف الشغل. يلعن أبو هالشغل، شو هاد؟ بحياتي ما اشتغلت هيك. يعني لو ضليت بثوريا وماسكين الثوريني ومخوزقيني أحسن من هالعيشة. شباب عجب إيش قد رح يعطوني يوميا هون بروسيا؟ بسمع يومياتهم قليلة وما بيعطوا مصاري كتير. أخخ، انكسر ظهري من ورا هالشغل. أول مرة بشتغل هيك. أنا من كنت ثورية حياتي كلها بالقصر ولابس كلثون وعم بتشمس. شو جابني على روسيا ما بعرف. هالحجر تقيل كتير وما حدا عم بيرحمني. لو الله خالقني كلب كان أحسن من هالعيشة. ما كنت مفكر الحياة صعبة بروسيا. بقولوا لقمة الحلال مغمثة بالدم فعلا. والله اللي بده يشتغل بالحلال بتعبث المشكلة. أنا بن حرام. لنشوف شقد اليومية رح يعطونا، ولك العادة نصب علينا. إذا عجبك الفيديو لا تنسى ال like والمتابعة من شان الفيديوهات القادمة.